تغيير العالم مسألة بتستحق الجهد والتفكير بشكل كبير وعميق، وبنفس الوقت صعب من الناحية العملية، وحتى الأمر بيبان مستحيل ومجرد التفكير فيه أمر متعب. هذا اللي الواقع المجرد ومحيطنا بيحاول يفهمنا إياه ويقنعنا فيه. ولكن في حكمة بتقول الأشياء الصغيرة في الحياة مهمة. إذا ما قدرت بالقيام بالأشياء الصغيرة وبشكل صحيح في حياتك، للأسف ما رح تقدر تبدأ بعمل الأشياء الكبيرة بالشكل المطلوب والصحيح. عزيزي المشاهد، حلقة اليوم دسمة، لذلك زبط فنجان قهوة أو كاسة الشاي وركز معي منيح وخلينا نبدأ. كما من المعروف في فرق بين البشر، وعلى هذا الأساس بيتم التعاطي مع الحياة أو تعاطيهم مع التاريخ. أحد الفروق مثلا بتكون بين الشخص الواثق من نفسه وبين الشخص اللي ثقته بنفسه ضعيفة. جوهريا الموضوع بيكمن بالمعرفة العامة عن الماضي وتعاطيهم مع التاريخ. أغلب الناس اليوم سواء على مستوى الفرد أو على مستوى الشعوب، وبالأخص الناس اللي ما بيثقوا بأنفسهم، بيعتقدوا في الحقيقة بأن التاريخ راح بلا عودة وأنه انتهى بشكل نهائي. وعلى الطرف الآخر وبالعكس تماما، الأشخاص المتفائلين والواثقين بأنفسهم متأكدين بشكل كبير بأنه هذا العالم عمال بيتطور بكل يوم وبكل لحظة، ورح يضل يتطور ويصنع التطور، وبيؤمنوا أنه يكونوا هن أصلا جزء أساسي فيه، وبيخلوا أنفسهم جزء مهم جدا من هذا التطور وبلا منازع. مجرد التفكير بهذا الموضوع أيها المشاهد العسل رح تتطور فطريا صورة واحدة، أنه العالم بيدفعنا باتجاه فكرة الواقع المحتوم، وأنه هذا هو كل شيء، وانه محكوم عليك انت بالذات بعدم تصديق امكانيه التغيير، وبانه التاريخ هون خلص انتهى اكتمل وخلص. بيخطط وبيتآمر كل من حولنا ليوحي لنا شيء واحد فقط، هو عدم وجود اي فرصه للتغيير. ابدا وراقب محيطك، رح تلاحظ هذا الشيء بكل الاشخاص تقريبا وبكل الناس، بالاخص الاشخاص البالغين اللي بيتبعوا العادات والتقاليد. هاي العادات والتقاليد بترجع لاهلهم وحتى اجدادهم، يعني فعليا ممكن تمارس من عشرات او حتى مئات السنين. فمثلا في عيوننا البيت اللي منعيش فيه منشوفه كبناء قديم ومهيب، وبيعتقد البعض المدرسة اللي منحضرها بتحتفظ بنفس الأساليب والأدوات منذ الأزل. ولكن في كل يوم نتعلم من تجاربنا انه الاشياء ممكن تكون اكثر تنوعا وتعقيدا من تصورنا العادي إلها، وانه مفروض علينا واقع لازم نتقبله رغم انه بيتعارض مع توقعاتنا وحتى رغباتنا. فبالرغم من انه البشر بيحاولوا تحديد حدود المستحيل والممكن، الى انه ندرك نحن انه في عوامل كثيرة ممكن تأثر على النتائج المتوقعة وتجعل بعض الامور غير مرغوبة. فعلى سبيل المثال، اذا توقعنا حدوث حدث معين وهذا الحدث ما صار، فمنصير في أنفسنا نقول الحدث ما صار، أما لأنه مستحيل يصير أو ما لازم يصير أبدا. وبالتالي هذا النوع من التفكير الراسخ في المجتمع أو الفرد بيؤدي إلى طريق ممل أو حتى مسدود. وفي هاي الحال إذا رح نفكر في تغيير العالم، فللأسف ما رح يكون في أي حافز أو حتى سبب. لا المشاريع رح يكون لها فائدة ولا فكرة المستقبل أصلا رح تكون موجودة. إذا افترضنا أنه بدك تعمل مشروع معين، رح تقول لنفسك أنه السوق فيه 1000 مشروع، مليون مشروع ومن نفس النوع، وأنه الموضوع مو مستاهل أصلا. وإذا بدك تبدع بأي شيء رح تقول لنفسك العالم مليان بالفنانين المبدعين. بس هاي الصورة بتتغير جذريا لما منتعمق بدراسة وفهم التاريخ. بيتغير هيك بعقلك بلمح البصر كل شيء وبشكل كامل. بمجرد الوصول لهي اللحظة بتحاول استغلال كل ثانية في حياتك لفهم واكتشاف التاريخ أكثر، وحتى التعمق في القصص في القرون اللي مضت، وبتكتشف انه التغيير جزء لا يتجزأ اصلا من حياتنا ومستحيل انكاره، وانه امر واقع استمر ورح يضل مستمر معنا او حتى بدوننا. عبر مراحل التطور حصل تغييرات جذرية في كل مجالات الحياة، سواء بتفيد أو حتى بتضر الإنسان والبشرية. شعوب كانت مخفية عن بعضها في أماكن وقارات نائية في أقصى حدود الأرض، حتى طرق حكم البشر صارت مختلفة، وحتى على المستوى الشخصي مثل الزينة واللباس صار في تغييرات كبيرة وملحوظة. العبيد صار شكلهم واسمهم مختلف أو حتى انقرضوا. اليوم بنتذكر هذيك الناس اللي عاشوا سواء من عشرات السنين أو مئات السنين أو حتى مئات
مئات آلاف السنين وبنضحك، سواء على أسلوب الحياة اللي كانوا بيعيشوه أو على اللباس اللي بيلبسوه وبنشوف أشكالهم غريبة، وحتى على مستوى تأمين الحياة والمعيشة تبعهم وأسلوب الزراعة والآلات والحصاد وكل هاي الشغلات. وإذا بنرجع لورا أكتر شوي، فيك ترجع أكتر كمان، رح تشوف مجازر وثورات تم فيها تقطيع البشر بشكل لا يصدق. وفي زمن أبعد كانت الناس أو الأبطال تقطع رأس الملوك. أيها المشاهد الكريم، عبر البشر في الماضي البحار والمحيطات بسفن عادية وكميات أكل محدودة جدا. أكلوا لحوم الحيوانات بغض النظر عن نوعها، مرضوا وانجرحوا وتسمموا بدون الرجوع إلى الأطباء اللي ما كانوا متوفرين أصلا. نتيجة كل اللي سبق باختصار شديد، التغيير موجود وأنه الأشياء بتتغير حتى لو كنا نحن ما كنا شاهدين على هذا التغيير أو لاحظنا أو حتى شعرنا فيه. اللي نحن عمال بنعمله عن قصد أو حتى بدون قصد هو فصل أنفسنا عن الواقع الحقيقي اللي نحن بكل الأحوال بننتمي له. ونحن كمان عايشين في هذا التاريخ بالرغم من كل الأحداث والظروف اللي عمال بتعيد نفسها. نحن العامل الرئيسي تقريبا في التغيير والتطور والتحول. المشكلة بتكمن بشعورنا ونظرتنا بأنه التاريخ هو ما حدث في الماضي فقط، وبننسى أنه التاريخ في الأصل هو الأحداث اليومية في حياتنا في اللحظة وبكل فعل بنعمله. بتبدو لنا الأمور على الأقل من حوالينا مستقرة ومنتهية ولا يمكن التغيير فيها. برجع بأكد، لازم تقرأ التاريخ منيح وتفهمه بشكل جيد لنكون فكرة الشجاعة والإيمان في التغيير داخل القلع والقصور اللي انبنت من مئات السنين. الأماكن التاريخية اللي بناها الأجداد بتكون أماكن هادئة وصور للتاريخ في يومنا الحالي، أي يعني في الوقت الحاضر. ولكن من المهم فهم إنه هاي الأماكن ما أنها أفضل الأماكن لصناعة التطور وبناء تاريخ جديد عمال بيكتب نفسه. العبارة بتعني إنه مستوى حكمتنا بيأثر على كيفية تعاملنا مع الأمور في حياتنا. إذا كان عندنا مقدار كافي من الحكمة فبتكون الأمور أكثر وضوحا وسلاسة. المفتاح الحقيقي للتاريخ مهما دورت رح يكون هو الحاضر. أمعن النظر بالتاريخ منيح وفهمه، بتلاحظ وكأنه امبارح سريع جدا، وبيصير في أماكن من الواضح أنها هادئة وفي باطنها ضجيج صراخ. نحن داخل الصورة، ولهذا السبب من الصعب رؤية الصورة بشكل واضح وصريح. عالمنا في الحقيقة بيتطور في كل ثانية وبيترمم بشكل مستمر، بس من المهم نعرف أنه نحن أهم عامل في تطوره، وكل واحد منا عنده فرصة للمشاركة في صناعته بغض النظر عن حجم المشاركة كبير أو صغير أو حتى الطريقة. أثبتنا عبر التاريخ نحن كبشر قدرتنا على التغيير سواء في الحياة المادية أو العملية، وقدرنا نبني أجمل المدن عبر التاريخ مثل روما واليونان ومصر، واليوم دبي والبحرين ونيويورك وغيرها. وبتتغير الأفكار بطريقة جذرية كطريقة عصر النهضة اللي صار، وحتى قدرنا نغير ونصنع ثقافات مختلفة. بس المهم كمان هون نفهم أنه المخاطرة بشكل أو بآخر عبارة عن جزء مهم جدا من العملية هاي، ومن أجل هذا الشيء الشجاعة مطلوبة، سواء لخوض تجربة جديدة والتعرف على العالم أو نسافر ونتعرف على ثقافات جديدة، نسافر ونجرب أكل مختلف، نشوف فن مختلف، أو حتى نروح نشتغل. نحب وننحب نتعلم من الماضي والحاضر، نهد ونعمر ونبني علاقات مع الناس. اللي ذكرته كله جزء مهم جدا جدا من التطور سواء في الوقت الحالي أو حتى المستقبل. بنسمع كثير عن أشياء بيتم الحديث فيها بطريقة الحكم المطلق وكأنه ما في أي مهرب من حدوثها أو الهروب منها. طبعا هذا بيكون بسبب الثقة الزايدة والمبالغة في الحكم على الأمور. أبسط مثال على ذلك هو الحكم على شعوب بأكملها بالفشل أو الحكم على الطبيعة والمناخ. أنا ما رح أعطي حجج ضد هاي الأحكام، ولكن التاريخ أقرب مثال على هذا الكلام. فمثلا تاريخ الكون والأرض والمناخ والشعوب وحتى البشر تغيروا بطريقة مخيفة وعجيبة وحتى خيالية. تطورنا بطريقة نحن أصلا ما بنتوقعها. من المهم الفهم أنه ممكن تكون الأمور في بعض الأحيان عشوائية وما أنها بالتفصيل مثل ما شرحنا. أكيد الصح رح يضل صح أو حتمية الحصول، ولكن بشجاعتنا وإصرارنا لازم ندخل إلى مجرى التاريخ ونغير فيه قدر المستطاع بكل الطرق سواء بشكل صغير أو حتى كبير. في النهاية الأشخاص الواثقين بأنفسهم بيفهموا أن التاريخ لا ينتهي وأن التغيير ممكن دائما بشرط وجود الرغبة والعزيمة والجهود اللازمة لتحقيقه. وهن بيعتبروا التاريخ مصدر إلهام لتحقيق التطور هذا والتغيير، وبيتعاملوا مع الأخطاء اللي صارت بالماضي وبيستوحوا الحلول الإبداعية للمشاكل الراهنة. وعلى الرغم من وجود بعض الأشخاص اللي الكبار بالعمر اللي بيتبعوا الثقافة والتقاليد القديمة، بس هذا ما بيعني أبدا بالضرورة أنهم بيرفضوا التغيير. بالنسبة للبعض
بعض التقاليد بتمثل جزء مهم من هويتهم وثقافتهم سواء في الماضي أو في الحاضر، ومع ذلك هن قادرين على التكيف مع التغييرات اللازمة والمطلوبة في عالمنا المتغير بشكل مستمر. لذلك ممكن نقول إنه الفارق الأساسي بين الأشخاص الواثقين بأنفسهم وغير الواثقين بأنفسهم بيكون في العزيمة والإيمان بأنه التغيير ممكن دائما، وفي القدرة على استخدام التاريخ كمصدر للإلهام والتعلم بدلا من اعتباره انتهاء أو نهاية كل شيء. كل شخص بيملك القدرة على التأثير في العالم بطريقته الخاصة مثل ما قلنا، سواء من خلال اتخاذ القرارات الصحيحة أو المساهمة بالجهود الفردية والجماعية المختلفة. هاي كانت حلقة اليوم، وفي الحقيقة الأحداث اللي أخذناها في حلقة اليوم تعتبر هي أهم خطوات في تطور الشعوب وتقدمها، وهي كانت قاعدة أساسية لتطور أي مجتمع في وقتنا الحالي. بهذا الشيء أنا بقصد التاريخ، دراسة التاريخ وفهمه والتعمق فيه بجنبك كل الأخطاء اللي ممكن تواجهك، لأنه من خلال قراءة التاريخ رح تفهم أنه أغلب الأحداث اللي عم تصير في عالمنا اليوم هي نسخة من التاريخ، ولكن بتصير وبتتفاعل مع اليوم البشرية بشكل مختلف وبتعيد نفسها باستمرار، ورح تعيد نفسها في المستقبل. في الأخير إذا عجبك المحتوى ساعدني بنشر هذا الفيديو مع الأصدقاء والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس إذا مانك مشترك بحيث يوصلك كل جديد فور النشر. وشكرا على المتابعة.